في روشستر يا أبو خالد وخلق الله هنيا. الحنين يزيد ذهب بنسناس الهبوب، صاير في صدر تكة وفي الخاطر كلام وشي ما يعلم هي كود علامة. الغيوب والله إني فاقدك مثل فقد الاهتمام، فاقد جلستك يا راعي صدر الرحوب، وفاقد النجدة العذية وترتيل الإمام، وفاقد جمعات ربيع طيبين الطروب. يا أبو خالد لو منامي على ريش النعام وشفتني بسناب يضحك وطقطق بالقروب، حالي الله لا يوريك حالي يوم أنا كل ليلة كني صالي النار الشبوب، امتغرب غربة في بلاد العمسام، امتضايق من عناها وهي حلم الشعوب. ما تخيلت أترك الدار عام أو حول عام، ولا حسبت حساب شيء مقدر ومحسوب في وجوب يقصف العمر ويقص العظام. ماني ابن أبوي كان يتجنبته الوجوب وجرحي اللي سأتره عمد عيون الله، ما تعالجها الأطباء بشاش ولا حبوب، من تصاريف الليالي ومن ضغط الدوام الحزن لا شافني صارت عيونه قلوب. والفرح في دنيتي كأنها المال الحرام ما يدوم، ويلحق الوجه حسراته وشحوب من تجاهل مزري الوضع يهرب للأمام. وأنا ما أحب الضعافة ولا أحب الهروب، أكره أرجع والفجر نوره يزيح الظلام، لو ظلام الليل ينهض على كتفه الغروب لا تشايم من أموري. ترى حالي تمام دام عندي بذا شرواك مالي بمعطوب، أنت ما تدري يا ثامر لو أن الحظ قام وقمت أشرر العرب بنت ليات جيوب. الله الله.